لا اله الا الله. هاد بنادم الله يهديه كيخليها هكا الحطب هكا في الطريق، ويخلي الجريد ويخلي يدوز لادامي ويدوز بهيمه. واحد ضربو شوكه في رجلو ولاش. الله يكون هذا حدا عاود هذه الدار، عاود ما يكونش عاود خارج ولاش. وحده حداو. اي سيدي حداو. اش كاع فرحت حبيب الله. هذا السبب سمعت. ايوا فين راك؟ انت اللي فين راك؟ ايوا هاد نشوفوك اخيي. اي هاني منا. واش ما داري باك بسطوح؟ فين راك؟ هاني في العمارة الفوق. هز راسك. مالك اصاحبي؟ راك دائما كتشوف غير لتحت لتحت، كطلع عليها من العلالي كاع. هيا اش داكشي؟ هود مينوز هود. واش كاين على شنو هو ولا الخوا الخاوي؟ الخير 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 والاجر. واخا دنيا واخره. حتى هاد حدا كتيلو واش كاين على شنو هود؟ يعني يكون ما كاين علاش تهود كاع، ما نجي ونطليطين ونجي لعندك. راه بغيناكم غير على نفعكم وعلى خيركم وعلى الخير. ولا جايين بستة يا لطيف لادامي. اسيدي واش راك وحدك ولا ستة معاك هنايا عاطينا على الكلام؟ اسيدي حدا غير بوحدك كطبخ كي الكدره. كي درت؟ انت اللي كي درت. هانيه. اش داكشي؟ ايوا الله يرحم اللي خلاك. ما خبيت عليك، راه جاياني واحد الصويره. اييه لعند هذا الولد. اييه ياك حضيت؟ حضيت. اي راه بغيت نقاد له شي وريقات وشي مسايل. ايوا الله يرحم اللي خلاك. اييه الا ما كانش الله يسهل عليك. انا ما عندي لا فلوس لا، هي اللي دار هكا جيت تسلف عند حدا. ما عندي فلوس اسيدي، ما عندي فلوس. وهي بلاتي واش عمرني انا جيت تسلفت عندك؟ عمرني جيت قلت لك اعطيني حتى بصله باش دروك جاي انت داد باغي يقلع الباب من موضعو شوية راه سلفني. منين جبت انت هاد القول ومنين جبت الكلام؟ احدا ما خليتنيش حتى نكمل هضرتي. انت ضيعت الباب ما كانش هكا. اش ضيعتك انا؟ عاود حدا بغيت عاود تلصق لي مونتي ما درت لا بيدي ولا برجليا. خلينا نكمل كيوا هضرتي. وكمل ايوا. انت كتلقفني ما كتخليناش كاع نعيدو. عندك لاجا راه قلنا لك بغيت نمشي لعند هذا الوليد. سير ولا بعد. هي زيد. ايوا حنا فيه دابا القضية وما فيها البريويط. ما جاتش نخليها في الدار. ديه معاك. اش ندي معايا؟ اش ندي معايا بروين؟ فين غادي بعدا؟ ايوا غادي الى كتاب لهادي طنجه. طنجه؟ اييه. لا طنجه ما فيها براوط. دي معاك البراوط. احدا. واش الله ينعم. واش عمرك شي واحد مسافر وكيدي معاه برويط؟ ولا ما بقى حد في الدار كاع اللي تخلي معاه البرويط. شكون اللي بيبقى؟ وهو كاع ما بقى حد وبقى البرويط في الدار زعما بيجوع. راه غير على مصلحتك اودي حدا. فين كاينه مصلحتي انا في البرويط؟ قلنا الله يكثر من مثالك نخليهم في البرويط. راك عارف لادامي. راه كيبغي واحد يجيب خنيشه ديال الطحين ولا يبغي يجيب شي حاجة هكا للبهيمات ولا شي حاجة. الله يرحم اللي خلاك نخليها عندك. باش تبقى اللي فاده حتى واحد ما راك عارف راه كاين برويطي وبرويط. هذا سيدي حمد راه الا مشى برويطي وبقى برويطي غادي يولي عليه الدرك. كتسمى انت دروك كتقرا حر الناس. ورافد له الهم كثر من اللي رافد الهم من راسك. ايوا راه ما جاتش نمشيو نخلي البرويط. ما لقيت عند من نخليها من عند حبيب الله بحالك نيت وبحال وجهك. ودي القضية. نعم. خلي البرويط وجيب حتى الباكش اللي داك اللي عندك والموتور كاملة خليوه هنايا باش حتى اللي بغا موتور ولاش نعطيه له. اوهو باقي انا باقي نخلي لك الموتور حدا. نخلي لك الموتور. اش مصابك هي تركب هذيك تعقل نهار خليته لكم ماشي كتهز به البلايص. ثلاثة ولا اربعة بلايص. الناس موتور تهز عليه البلايص حدا. موتور كان مصطلح حتى يمشي بعدا شي حاجة اللي اسميتو كتهز عليه اكثر من القياس. لا خلي انا البرويط. حنا هز بها انا. الله يكثر مثالك. الله يرحم لك الوالدين. راه حطوه هنا وصافي. راك انت تسدي لاجر. راك تسدي لاجر. غادي واحد شوية يجي يدق عليك واحد راه البرويط شوية يدق عليك البرويط. في سبيل الله. بقى زاد هنا اش كيقولوا له؟ كي ال facture بلا اجارة. وفي سبيل الله الا ما بغيتش عاود نمشي شي واحد اخر. انا راه ما فضلتك. قدام عباد الله. جيت لعندك انت الاول وقلت حبيب الله حدا راه ما يردنيش، نخلي عنده البرويط باش عباد الله ولا دامي يدير لي فهاد. ولا احتاجيتو نخدم به. انت الاول، انت الاول فوق ما احتاجيتو خدي الغرض. ها هو الله يرحم لك الوالدين، واللي عطيتو له الناس غادي يردوا لك كيما. ايوا الا راك باغي دير الخير وباغي تقاتمن. ايوا سبحان الله، زعما الا مشى شي واحد سميتو نيت يغرمو الا ضيعوا ولاش. غرمو. اييه. حطوك حط بالك. تمثالك. صافي بالك بحالك. الله يخطيك اودي اخي. تهلا، جيب لنا شي cadeau معاك من طنجه. مرحبا اخي حتى. عندك جيزات الزاوي. الله يخليك خلاه. ايوا صافي تهنيت عليه. صافي. ها؟ عليه تهنيت. حطوه تما. هذوك ماشي شغلك. صافي دروك. صافي؟ دازك الكلام. ايوا الله يرحم والديك، تهلا فيه. وعندك اسميتو يضيع ولا شي، لا ضاع نيت راك في البلاصة الله يكثر مثالك. واخا. الله يخطيك. اييه. شطلع هذا اش كيقول لك؟ ها خلافه. والتوامي اني منه. هاد الجيه. ارواح. خليتك لهاد الجيه وعاود داز الجيه. جاتني الشمس. قول لي في ساعة. صافي شدات. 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 قبض البرويط. قبض البرويط. واش قاعد يقول لك تما شتو بحال الا كيعيد؟ راك عارف حداك سيلو الكلام ما كيسكتش. راه دروك بحرا المهم حصلت. صافي المهم شد البرويط. المهم راه شدو سالا كلام. ندوزو الله اعلم الخطة الثانية. ايه نشوف اش بغينا نديرو. ايوا نشوف واش شوفوا شغلنا. حقاش قضاو لي انا الفلوس نمشيو. ايوا راه القضية خصنا نجددوه. لا لا الله. شوف حدا هاد المرة راه ضربه شينا النيت غادي تجي ما غادي يفهم والو باش ما نتعطلوش. يا كمال شوف التمر ما شاء الله، التمر تبارك الرحمن. هذا بيقولوا له المجهول. المجهول هذا اغلى انواع التمر بالبلد. ابغى اشتري الفيرما كلها. تشتري هاي الارض؟ اي ان شاء الله، ان شاء الله راح تشتري كل هالارض. ابغى اشتري البلاد كلها انا. راح تشتري قال مجهول، راح تشتري الارض كاملة، راح تشتري الفيرما، تشترينا نحن ايضا، تشترينا يا بتتفلى علي؟ الخلافة كاين اللي راك تيقس راسك عام الله. لا حيت كنلبس اللحية وكنلبس الحوايج. واخا كنكون ما عندي والو ولا فلوس لا حتى كنحس براسي بريال. ايوا شتك النيت بقيت وغير خلينا باش كتسمان كتعنت عليا. لا باش نولفوا الهضرة باش حيت نمشيو. راني شتك خلاص بالنسبة للهضره راه ما عندي ما يتسالك. نمشيو لحدا باش ندهشروه. لا حدا ماشي غادي يتدهشر، راه غادي يتقعد من بلاصتو. يلا ايوا نمشيو يلا. هاد المجهيله زينة الناس. يا تبارك الله، ها هي تقول انا اللهم بارك. خلاف نمشي عاد عاود. الخلافة. ايوا ها حنا عاود قال لك خليجي. الخليجي السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. مين ده؟ هذا فلاح. فلاح؟ فلاح. وشو اللي بيعملوا هون؟ هذا الفلاح سيدي يا شيخ. إيه؟ الآن هو يقوم بالأعمال اليومية. أعماله اليومية كده؟ نعم. كلمونا نسولف معاه. نسولف معاه كلام. ايه. السي محمد، السلام عليكم. عليكم السلام. بخير اسيدي. ماركو ياك كلشي مزيان؟ لاباس. يوم سلامات. كاين مع شي خدمة ومع شي حاجة كلشي لاباس. براني نتوما؟ لا انا خلاص انا من المنطقة. اييه. وبالنسبة للسيد اللي معايا راه سميتو من الامارات. اماراتي. اييه راه جاي هنايا كيشوف البلاد وكيشوف ما يبغى يتحدث. كتعجبو البلاد. هما كتعجبو البلاد. اي كتعجبو بيتكلم. يا كمال معايا يجي عندي. كمال إذا ما يبغى يتحدث نروح. سير. يتكلم معايا قلب فيا. كطيحوا الدل على راسكم. يدور معاك راه عنده الخير وعنده ويدور مع راسو. قاعد له شي. هاد السيد مشغول شوية، داك الشيء لاش كيف؟ مشغول عنده شوية ديال. اخبارك يا حاج؟ كيف حالك؟ اخبارك يا الحاج؟ شلونك؟ اش كيقول؟ اش قال؟ انا قال لك اخبارك كي درت بخير؟ لاباس لاباس، انا قلت له اخبارك وما جاوبنيش. شو اسمه هذا؟ الشاب سميتك اسمك الله. ايه سميتي حدا جازولي. اسمه حدا جازولي. حدا برحت لك لا عشان اني ابغى اسولف معك واسالك بعض الاسئلة عن النخيل وعن العمل هنا في المنطقة، لا لاني انا مستثمر وابغى استثمر اموالي في المنطقة عندكم. اش كان كيقول؟ قال لك هو دروك راه مستثمر راه عنده تبارك الله جات المشاريع هي هي راه كيدخل ملاير. ما يدخل لي ما يدخل كل رزقه في جيبه. دابا هو اش بغا يدير؟ راه بغا يشوف من حال هاد الناس المساكين وهاد الضعفاء، بغا يدير معاهم يدير معاهم كيف يلاقى هاد الشاشة. كيجي كيسولك انت قال لك كي دايرة الخدمة وكي داير هادشي عندكم هنايا. شو قلت؟ شو اللي قلت له؟ شو اللي قلت له تقول له كلام ما قلته انا؟ يا شيخ انا قلت له انك انت مستثمر كبير من كبار المستثمرين بالبلد، وعايز تشوف حال اهل البلد. ايوه وعمال. انا بس بسالك سؤالين. شو انت اللي تسوي هنا؟ اش كدير؟ ما قالك اش كدير اليوم انت؟ اش كدير؟ كندير راني خدام نيت هنايا، كنقي شوية التويقده وداك الشيء. هو شوية كاين الجفاف والماء ما كاينش، ولكن حنا بعدا كنبالاكو الجريد ونقيو ونقادو النخيلات وكنديرو الكارورات. ما فهمت عليه. بقول لك يا شيخ انه يقوم بتنقيه المحيط. تنقية. نعم. وكذلك بس دقيقة. شنو هذا يا شريف؟ هذا برويت. شو اسمه؟ برويت. برويت؟ ليه شو يستعمل هذا هالآلة؟ إنه عربة. أنا عمري في حياتي طول عمري ما شفت آلة كيف هاي. شوف أنت ايش عندك ما تشوف. يا سلام. هل تعرف الرموك؟ هل تعرف الكاميو؟ شو كاميو؟ هو شاحنة. شاحنة، أعرف الشاحنة. ايوا صافي نيت كل الشاحنة. ايوا راهو مثله. أنا عندي شاحنات على مرعى البصر، شاحنات. هاي شاحنة. بيستعملوها في نقل معداتهم. ممكن ألمسها؟ اش قال؟ قال لك واش ممكن زعما يشوفها ويقيسها يشوف كي داير. اي سوق على خاطرك. بجوج يدين ها راه شد لك. يا كمال لا بس هالنظارة تسوى الملايين. كيف يركبوها؟ اركب يا شيخ اركب. بس ما كيركبوش فيها لا دمي هادي. هل ايه؟ مازوت ولا إشانة؟ لا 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 يركبوا، لا يركب لا دمي. كان نكرو بها اش كيقول التبن. واش دي كنديروا يقول لك يا كمال شوف بس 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 يكفى يكفى. انا بروت لنا. اسمعني يا حتى ابى اقول لك كلمة. بكام تبعني ها شو اسمه؟ البرويت. البرويت. ما دياليش انا، ماشي ديالي. شنو؟ قال لك ماشي انت. ماشي انت؟ ماشي ديالي هادي، ما نبيعش انا الحاجة ما دياليش. وبتاعت مين؟ تاع واحد الصاحب النيت وصافي، ما نبيعهاش انا. ممكن يجي اشتريها عنده باي ثمن. لا مالك بالك في هذه اللي بغيت تشريها. انا اعطيه فيها 10 ملايين دولار. اش قال؟ ما سمعت اش قال لك؟ لا ما سمعتش. راه رخناشي ديال الفلوس. ديال من الخناش. ماشي الملاير اللي بغا يعطي في هاد. اسحب له الشيك. علاه مالو؟ اش بان له فيها هادي؟ ايوا هما دروك هما عزيز عليهم هادشي ديال داك الشيء القديم وهذا بحال هادو، راه دابا تلقى بحال هادي كيشدها وكيعلقها هكا في حيط صافي ولا يحطها قدام. ما كفاه الثمن ما يخالف، 30 مليون. و 30 مليون دولار، وعرفت شحال من مليار هادي ولا؟ هادي كيضيعوا الفلوس هادو وصافي. وانت اش خاسرها؟ الدعاء ما زيناش، الدعاء ما زيناش، اللي عنده الفلوس يحمد ما الله. كفاه المبلغ، قول مبلغك يا شي. قول له بغا يدور معنا يعاوننا، حنا مرنكا علينا، يعطينا شي بركة ويمشي بحالو. هو بغا يعاونك دابا، انت بيع له هاد الجالوقه واش عرفت شكون شحال هي؟ شي ما عرفتش على واش شحال. عرفت شكون هي 30 مليون دولار؟ شحال؟ 60000؟ اش من 60000؟ 30 30 مليون. اش اللي 30؟ 30 مليون بغا يعطيك في هذه. واش انا بايع له دار؟ اش كتخربق؟ ايوا قضي. واش يا كمال. شو بيقول؟ واش ما يتابعناش الا بعنا له؟ لا لا، هو دابا عجباتو البرويطه، انت اش خاسر؟ قضي الغرض، توكل على الله. هو دابا راه اي حاجة شافها راه كيشري، راه حنا جايين في الطريق. راه الفلوس. شو يبغى الثمن؟ بدل الثمن. بس باخذ معايا البرويطه. واعطيني الفلوس اديها، مالك؟ ها الفلوس، يلا. تبغى فلوس؟ اعطيه يا أعطينا كمال. الفلوس. الفلوس، اعطيه الفلوس. شوف، هو دابا القضية ما فيها. دابا دار معاك 30 مليون. لا خوك انا واخا غادي نعطيك، انت عارف. حبيبك انا. عارف كي مالك؟ غير يعطينا ولا الفلوس. ولاد المنطقة ولاد البلاد زعما ماشي. دروك كاع مازال ما بعنا والو، دروك سماك الله انت. ها؟ سماك الله. كيقولوا لي كمال. كمال. اي كمال. ايوا صافي السي كمال، هي اللي يعطينا ونعطوك فلوس. هذوك راه عجباتو البرويط. ياك؟ راك انت محظوظ. راه صح. انت راه ما كاين شحال من حاجة شافها ما عطاش 33 مليون. اي دبر، راه عنده الفلوس هادو كيتبن. كمال، اعطيه العربون. عربون بتاع البرويطة، بس انا ابغى حتى اعود واخذها معاي. ايه نعطيوه كم بيعطيه يا شيخ؟ اعطيه 50 دولار. 50 دولار. 50 دولار. نعطيك 10000 ريال ياك حضيت؟ اييه. ايوا وان شاء الله تعالى من هنا لواحد اليومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام كاع غادي حيت يكون يعني بغا يمشي ان شاء الله بحالاته. غادي يجي يعطيك يكمل لك المسائل. هذه هاد 10000 ريال بغا يعطيك هي عربون ديال الصداقة والمحبه، اما 30 مليون راه غادي يعطيها لك. صافي. انت ها هو المهم البرويط ها هو. ما غاديش نعطيها انا البرويط يكمل لا لي. حتى سيجيبك فلوسك ان شاء الله حيت يجي غادي صافي. بالربح يا سي، حتى بالربح، بالربح ان شاء الله. تربح، بالربح. انا سبقتك للسيارة. المهم هاني الحق 10000 ريال. علي. ما شتني ما شت بالصحة والراحة يا شيخ. يلا. هادي بيعة وشرية زينة، هادي ضربة بكمونها، ما كاين لاش نزيد انا كاع نخدم دروك، الله يهني الخدمة. الا جا داها بهاد الثمن غناك الله حدا. حدا حدا، اي فين راك؟ وين؟ ايه طلع طلع. وهاني هرجي هذا حدا لا يبيه يعاود يضربني بطوبة ولا حدا حدا. ايه. اي انت منا؟ هكذا. انا عجبك كذا سنة. كنت دائما قاصتك طافية، مالك؟ ايوا كل مرة كتطلع ليا منا، قلت زعما خلاص، الله يهديك. ياك بخير وكان؟ بخير. كلشي مزيان. مشيت وجيت. ايوا جينا. كي دايرة البركة والحركه؟ ايوا الحمد لله، داكشي زين. ياك؟ اييه داكشي زين، اييه الله. واش جبت لنا شي cadeau؟ ها؟ برعت القضيه. كل خير، ما تستاهل كل خير والناس دي حدا. وكي دايرة طنجه؟ كطيح فيها شي نو ولا ماشي؟ والو؟ طنجه ماشي طنجه هذيك لاش مشيت. ولما قلت لي طنجه هذيك. ما طنجه شي. ايه. إيه نيت هنا هذه الرشيديه. لا، قلت لي ذاك النهار طنجه. وراه تخالطوا لي ما. واش داك الشيء اش بغيت؟ اه واش بغيت؟ اي والله الله يكثر مثالك دروك ملي انا جيت عطيني عافاك البريويط، مش واش بغيت ندير الله يسهل. برويط؟ اي البريويط لا عطيتك. لا، اش دير علاش اش بغيت بالبرويط انت؟ واحد دابا باش نشوفوا نعطيو نحطوه في الدار حتى الا بغاة شي واحد حتى البرويط، اش البرويط الله يهديك؟ ولا بغيتني نقضي انا شي غلط. صافي البرويط بالك نيت خليها لنا وصافي. اش البرويط راه كنيت راه كنعطيها اللي باغا كنعطيها له وخليها لي نيت هي عندي وصافي. اش بغيت بها انت؟ اه والله يهديك احد راه على الشيطان. عطيني الله يرحم لك واد من برويطي. ضروري باغيها؟ هيا بغيت برويطي الله يكثر مثالك. اقول لي. نعم. وبيعها لي. اش نبيع لك؟ البريويط دروك انا حيت بقيت كنخدم بها وكنخرج كل نهار ونقضيو داكشي، دارت كي اللي هي ولفتني وانا ولفتها. واش خرج لك عقلك حدا؟ وما قلنا عيب، قلنا كيبيع. واش كاين شي واحد باش طايحة نخلصوها لك. واش كاين شي واحد كيفرط في الورد ديال جدودو؟ خليني من الورد ديال جدودك، تمشي تشري برويط خير منها ونعطيك انا الثمن، ما غاديش انا نضيعك. اوهو تعطيني مال الدنيا والاخرة. لا لا لا، عندك ودير زاد العصا في الرويطه زاد. احدا هذيك البرويطه راه وارثها جد على جد، فين وصلتني ومازال بغيت نورثها لولادي. حتى انت الا ورثت له زاد شي حاجة اخرى زاد راه خير. لا هذيك البرويط فيها الخير والبركة، بها كنجمعوا الحسنات وكنديو الاجر. دروك نسى داك الكلام التهامي، اقعد معايا الارض وبيعت البرويط راه ما بقاتش عندي، راه خرجت يدي. داوها لي داوها لي. كي داوها لك؟ ما عرف خرجت للغابه كنحرش بها ولا كنحش ولا اش كندير، حيت هكا زينت الحزم جيت بغيت نشرجي ما كنلقاش البرويط. دروك يقول شحال طيحه. احدى واش باغي تخرج معايا للعيب؟ اش من عيب؟ دروك بغيت نخلصك فيها. اش خلصني؟ واش انا كنقول لك احدى ديك البرويط راه ما باغيش نفرط فيها وانت كتقول لي داوها لي ما داوها لي؟ اش هاد الكلام واحد؟ هادي هي الثقة اللي حطيت فيك وجايب لك البرويط وقلنا زعما فيك انت ولا في غيرك، انت قرب لي وتدي لاجر. دروك التامي وين انت دير راسك في موضعي، انت حط واحد الحاجة وجيتو لقيتو هزوها، اش بغيت دير؟ ما عندك ما دير، نيت الا داك اللي داها نيت معول يردها، الا هو جابها يعني نجيبها. هادي راه من قلة عقلك. ايوا لا تحافيش دروك هادي من قلة عقلك. على انا عطيك البرد باش تحطها في المدة. دروك الشيء اللي وقع دير لها الثمن وهاك كاين هذيك ما عندها ثمن حدا. واش انت راه كيبان لي غير باغي تاكلني في برويطي ولا شي حاجة. ثمنها نخلصو لك. قول لها اش كاينه حدا. نقول لك اش كاين، هي قول لي انت شحال. هاكا 10000 ديالها وباك في حاك. هاكا 10000. مشيت تصاوبها كاع ما توصلش 10000. حتى انا ما باغيش نبيع، عطيني يخرج لي دروك برويطي ولا ما يعجبك حال كاع عنيت. راه ما كايناش البرويط. وعلاه ما تكون؟ ايوا داوها. علاه بغا يديوها؟ واش ندير لك انا؟ بغيت فلوسك وما ما بغيتش. يلا نقلبوا انا وياك. احد واش باغي تسطيني؟ ايوا هذا الشيء ولا كضحك معايا، لا كضحك معايا الله يرحم والديك. قولها انا نعرف شنو راه هذيك البرويطه اخي راه قلنا لك متوارثينها، شي كيشد على شي، وعمر شي واحد ولا وقع له هكا تجيني انا وتخرج فيا الدعوة، تقرج فيا انا وتقرج لي فلان. دير لها الثمن، راه ما عندها ثمن حتى. واش بغيت تخرج عليا؟ اش هاد الكلام الله يرحم اللي خلاك، انا كاع ندمتني علاش نعطيها لك. ايوا صافي هكا انت ندمتني الله يهنيك. احد راه والله نقلع عليك الباب. احدى النيت مشى وخلاني النيت. اش بغيت الثاني؟ احدى واش داخلت عليك بالله هذا كلام يقولوا هذه هي الثقة، وعاد زايد هذه كتقول لي 10000 ريال 10000 ريال فلوس. داخلت عليك بالله. سير صوبها عند السدور باش ما طاحت نخلصها. شحال كاع؟ 12000. 12000 دير لها الثمن وهاني معاك. قلنا لك راه ما عندها ثمن حدا، راه قديمة ومتوارثينها الجدود على الجدود. راه ما راه الا ما خفت نكذب راه مدوبله عمرك ما نعرف شحال. ايوا صافي الا ما عندها ثمن زاد راه انا اللي صبغتها وحلقت عليها. الا ما عندها ثمن نيت الله يهنيها، راه ما عندها ثمن، ما جايبه والو. تسمى ما جايبه حتى ريال. اش ما جايباش؟ ايوا هي ما عندها ثمن صحيحه هذيك البرويط وما نبيعهاش ياك. اييه شحال بيعطيو كاع تمشي كاع تبي تبيعها كاع لشي متحف كاع. شحال يقول لك 16000 كاع الا غلات. احدا راه ما كلامش هذاك، راه واحد الوقيته هكا تزايدوا عليها. اييه راه وصلت ل 6 المليون وما باش نبيعوها. اي 6 المليون 7 المليون 8 10 كاع اللي وصلوا عليها وعلى ما كيعاودوا وهي القري عطاوني فيها شلا فلوس وما بغيتش نبيعها. اي. نجيبها. هذيك البرويط راه ماشي ماشي عادية. ماشي عادية، راه فيها دوك سميتو دوك الدين ديالها فيه شي مادة. راه عمري قلتها واني خرجت الكلام. داك الشيء علاش كنقول لك حد الله يرحم اللي خلاك تجيب لي برويطي. ما كاينش البرويط كاع، لا تعاودش تحلم بها. وكيوقع لك. ما وقع النيت، ما وقع النيت، راك عارف اللي كاين. لو كنت ما شغلكش في البرويط تمشي ولا تجي انت كتعرف تقبض فلوسك. انا وشحال باغي تعطيني فيها حد؟ شحال نعطيك انا؟ راه دروك راه خاصني ما عرف شنو ندير باش راه غتقرج فيا الدعوة. احد قلت لي وصلوها هما راه وصلوا 10 10 وما بغيتش. لا تبغي 10 10 ما تقول والو. 10 نطيحو النوض ونعطيك 10 ديالها. واش ندير؟ 10 ديال اش؟ 10 المليون. لا قلت لك 10 وما بغيتش. لا تبغي. شوف انت راك عزيز عليا وما غادي نكثر معاك كلام. غتعطيني 12 الله يربح غير 12. شوف والله ما بغيت نقول لك 20 ولا 30 ولا 40 ولا 50. لا خليها في 10 تهامي تضيع 12. 12 انا بحال اللي بغيت نعطي معاك الخطية. حدا ولد لي برويطي دروك. البرويطي راك ما تقبضهاش. عطيني فلوسي. نعطيك فلوسك. 12. لا هي 10. 12. 11. 12. 12. ايوا حنا في سيري و صافي سير. وقاش دروك النيت. لا يومين ما جمعش راسي. يومين نعطيك فلوسك بالحق ما تقول لحد لا بعت لي ولا كلمة ديال الرجال. انت اللي واش كلمة ديال الرجال؟ انا قلت لك دروك الخليفة على الله. شوف راك يجي تعز عليا اما راه نوصلوا لشي كلام ما يعجبش، نوصلوا للمحاكم ونوصلوا دروك بعت معايا وشريت تا وعاود شفت البرويط عندي راه ما بقاتش ديالك، راه ولات ديال جدودي زاد انا. الله يعاونك. يومين كلمة ديال الرجال. ايوا كنلعبوا فين تشافوا؟ هنا اللي نقلب فيك. صافي تسول فيا. انا نسول فيك يعاونك. نعطيه 12 واش ندير باش تكمل الهمزة؟ قال لك الفلوس كيجيبوا الفلوس، سكت هذا ب 12 وقبض عند هذاك زاد ملايين صحاح على حق الهمزة ثابتة، حيت يعطيني هذاك 30 مليون. لان بغات تبان لي انا 12 ديال هذا وها 18 داخله كتزغرت هكاك هكا. شو زاد لما نباها زاد هذاك لا يقالو هو. يا سيدي يا ربي لا حاشم حتى هاد الوشوش كثروا وهما بقاو نص ولا جوج. ايوا شوف لا دابا شكون؟ قريب. ايه الله. ايه ايه بخير. انت اييه فين غادي؟ فين غادي؟ اتهمي. نعم. انا ما باغيش ندير معاك العيب. اش من عيب؟ ياك ما حتى انت دخلوا لك دوك المشوش ديالنا للدار ولا؟ اسمع. إيه؟ اقعد معايا الارض واعطيني رزقي، راني ما قاد على صداع. راك عارفني انا حيت كنمشي نتقلب راه ما بقى ما نعاود نتواقد معاك. اش السي حدا جاي نيت وجاي نيت نافخ نيت على خزيت ياك لاباس. تقدف لي انا البرويط بالمنايل ها كاع هكا وليت لك انا غشيم لهاد الدرجة. احدا اش هاد الكلام واش هاد اللي قول راك تقول انا ما فهمتش اش كتخربق. الا ما فهمتش انت انا راني فهمت، والا بغيتني نفهمك نفهمك. لا اش من برويط على من كتهضر واش من منايل واش من همك حل. عرفت اش دير التهامي باش ما نكثروش الكلام. إيه؟ دخل جيب لي رزقي، جيب لي فلوس يا التهامي. احداش اش من فلوس اش من رزق اش كتخربق؟ الفلوس اللي عطيتك بايع لي البرويط وعاطيك المنايل، جيب لي فلوسي. سير دخل حتى الا كلت واحد 4000 ولا 5000 ريال الخليفة الله جيب الشيء الاخر. احدا راني ما فهمتش كاع انت علاش كتهضر، اش من برويط اش من فلوس. الا ما فهمش انا نفهمك. ايه اعطيني فلوسي ويلا معايا هز برويطك عليا. البرويط اللي عطيتك؟ اييه. ياك قلت لي تجلا ونهار اللي كنت تابعك عليه واعطيني برويطي واعطيني برويطي وانت مجرجرني قلت لي راه سرقوه لي وخلاوني بلاش. لا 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 ماشي هكاك. دروك انا عيتك قبضت عندك البرويط. وقلت انا زعما الا جاب الله وبعتو بواحد الثمن طالع، انت غادي تقبضني التسمسيره زينة وانا ندي شوية. الساعة صدقت انت كاع، الله يعطيك الصحة داي كلش. احدا اش بعت ولا ما بعت، انا جيت من الصفر قلت لك اعطيني البرويط، قلت لي راك خليته في ام الباب وسرقوه لك، داوه لك. تما قلت لك اييه، تما قلت كنت بعدا في طنجه ولا في الناظور؟ قلت لك بغيت نمشي لطنجه وما مشيتش، ما مشيت لا منا لا منا، ما كتبش لطنجه، مشيت غير الرشيديه، مشيت غير بنت حدا دوك الفليسات اللي عطيتك. التهامي غادي تعطيني رزقي ولا ندير شغلي؟ غير قول اش من شغل حدا. الله يهنيك التهامي، الله يهنيك، سير الله يعاوننا ويعاونك. ايوا احنا فين؟ عقل عليها فين تجيك. اني عاقل. هاي مع من انت؟ قال لك يرد لي البرويط ونعطيه فلوسو. ايوا ولينا حنا هنا دابا في العب ديال الدراري الصغار. شو لا تامي؟ عبد الرحمن، عبد الرحمن، واحد داو تعال نوب الله يرحم ذاك الوالد. حنا كاع نفريو هذا المشكل. راك لاباس؟ الله يعاونك. انت خدام؟ اييه تبارك الله عليك. كاين شي مويها، كاين شي خير؟ ايوا لاباس، عطا الله الخير. الله يرحم ذاك الوالد. قول لي الله يرحم والديك، شحال باش كتخدم في النهار؟ كاع الا شي واحد قال لك اجي شرب معايا ولا اجي سقط معايا ولا اجي نقر معايا، شحال كتخدم في النهار؟ ياك لاباس هذا. انت يقول لي عافاك بينا نقوموا واحد العمل. 3000. 3000 ريال في النهار. ايه غادي نعطيك 6000 ريال الله يرحم والديك وتخدم معايا واحد الخديمه. عندك معايا نص نهار ولا ما يكملش؟ قبل. وخصني نشوف بعدا ديال من هاد الخدمة. غادي غير تعاوني، غير تعاوني واحد النخيله نقادوها وتعاوني. وفي الخير. واش قابض انت شي خدمة عند شي واحد وبغيتني نعاونك ولا؟ بحال هكاك، بحال داكشي. ايوا مرحبا. صافي؟ مرحبا. والله يرحم والديك الا ما خلي داكشي اللي عندك وتعالى معايا. دروك النيت. دروك ايه. فوق ما كملنا واللي رزقك. ولا زكي على هذا اللي حداك يقابل لك على ما تولي. واقف النيت عبد الرحمن. واخا. اش قلت؟ صافي مرحبا. يلا عافاك معايا. واش تقاد تما؟ لا لا صافي راه مقاد بلا ما تشرب هادي راه الا هي نص ساعة ولا شي راه. لا وإلا طولنا ربط الماء عافاك. وما جيت طلق عافاك على البومبا. ايوا عين واحد القسم. سير. مالنا حنا هاد المسمار كاع نطرقو باباه ونقتلو لها سمها حنا كاع. عيق بنادم. صافي؟ صافي حدا. كملت الشغل؟ صافي. يلا عافاك. يلا سير سير. يلا. ايوا راك مزروب على هاد الشغل. تامي؟ وتامي. السلام عليكم. بارك اسيدي. ياك ما كنت ناعس؟ كي درت؟ لا لا ما كنتش ناعس، كنت غير كنقضي شي شغل هنايا. اييه. ايوا الا مسالي بغيتك على شي كليمات. نعم؟ بغيتك على شي كليمات. ياك وقع لك عبد الرحمن عمرك كاع كتجي تسول فيا ولا ايوا غير بغيتك واحد شوية الا مسالي. ايوا نت دوك جوج كلمات تقول هنا وحنا. لا قلت نبقى نتمشاو بعدا بلا ما. ايوا راني الا جيت شو راني ما مساليش، راني كنقاد هنايا شي حاجة. واه يلاه واحد القسمين وولي. واش هادشي اللي كاع هكا ضروري؟ ضروري. ايوا ها انت محمد بقى شاد هذاك الشيء وقاد هذاك القنت للجي حتى. ايوا يلاه ايوا راني باغيك النيس راه ضروري ذاك هذا الكلام. مرحبا. سير يلا. الله يخرج الطرح بخير وعلى خير. هذا عبد الرحمن. انا بغيت نعرف دروكا ودا عبد الرحمن علاش بغيتني؟ ايوا نزيد ونقول لك راه واقيلا راه هميزه. سمعنا اخبار الخير. ايوا واش غنقول لك راه جاني واحد عندك الطيح. لا ما تخافش. قاد الكرسي. اييه. راه جا واحد السيد كيسول فيك. شو فمن كيسول؟ فيك انت. يعني انا؟ ايه راه قال لي واش بغى يعطيك شي امانه ولا كتسالو شي امانه. انا قلت ولا نقولها لك تما زاد وبقى تسرولي راني داير معايا يجيك لهنا. دروك قلت لي شي سيد بغى يعطيني انا شي امانه. ايه. كي داير هاد الامانة فلوس ولا اش تكون؟ واش غنقول لك، راه ما نقول لك فلوس، ما نقول لك حوايج، ما نقول لك ما عرف. المهم قال لي راه بغاك. ودروك انا اللي ما عرفتش اودي سيدي عبد الرحمن، واللي ما باش يتفهم لي غير شكون هاد المبروك وشكون هاد السيد اللي با يسول فيا. يانا. يانا. واش شكون هذا؟ ايوا ها هو شوفوا. كتعرف هاد الراجل ولا ما كتعرفوش؟ حدا هذا غتلقى حدا. قعد الارض. طلق. قعد الارض يبس. هو هذا حدا. هو هذا. عبد الرحمن. ايوا انا راه قال لي بغاك. ودروك انا اللي ما عرفتش اودي سيدي عبد الرحمن، واللي ما باش يتفهم لي غير شكون هاد المبروك وشكون هاد السيد اللي با يسول فيا. يانا. يانا. واش شكون هذا؟ ايوا ها هو شوفوا. كتعرف هاد الراجل ولا ما كتعرفوش؟ حدا هذا غتلقى حدا. قعد الارض. طلق. قعد الارض يبس. هو هذا حدا. هو هذا. عبد الرحمن. ايوا انا راه قال لي بغاك. تكلف لي بهادي يا عبد الرحمن. ها هي. دير لها بحال هكا. وقف. عبد الرحمن. كاع. وقف هي. عبد الرحمن. هاني. حدا. حدا. واخا غادي نتكلموا يا قاد. حدا. دويها بحال هكا نيت. ها هي. حدا. وقف واحد شوية تهمي. حدا. وقف شوية راني باغيك. حدا. هذا ما كيوقفش بالخط. ياك. شد هكا عبد الرحمن. ها هو. حدا. حدا. هو هذوك على ولا في لعب الصغار. لعب الصغار راك بادي انت. ما هكا هذا شادني في عبد الرحمن ولا واقف معايا. عبد الرحمن ما باغيش عيبك. اسكت. اطلقني. حاكم. اطلق. اهدى. اطلق عبد الرحمن. الله الله. اطلق عبد الرحمن. احدا. اطلق عبد الرحمن اطلق. بغا يغلبك. ايوا راه هادشي راه كي عبد الرحمن. عبد الرحمن. ما كان ما كاين. انا باغي تواقف. لا غادي نضربو براسي نيت ترخى. لا ما بغينا ضريبة ودا حدا. اهدى. انا جيت نعاونك. اهدى والله. قرب لهنا وكان. شدي وهادي هاكاك. طلق. ايوا راه هادشي حدا راه. لا ما كاينش تخرجيش. دوزها من الهيك. خاصو يطلع للفوق. نهزوه. ايه. يلا هز. هز عبد الرحمن. يلا هز. اطلق. ها باش تهزها. كاع من هنا. ايه من هنا تهز. اطلق. اطلق. هزو كالفوق. يلا. الله يهديك. اطلق. اطلق. ها هو. اطلق. صافي عبد الرحمن. صافي تزيدو شي. ها تزيدو شي. لا بلاتي نواقف معايا. عبد الرحمن. صبر وكان صبر. عقلت عليا ولا ما عقلتش؟ اهدى قول شي الله علاش هاد الشيء. دروك الا ما باغيش تطول على راسك غادي نسولك سؤال واحد هو عجبني. تا باغي تهود بحال. شو كدخلاتي في يدي. مازال كثر. عين عبد الرحمن. اطلع اطلق. عبد الرحمن اش هاد الشيء؟ اش بينك وبينه؟ انا هذاك لا ما بيني وبينه والو. دخلت عليك بالله. اش هذا الكلام؟ الله راه حشومه عليك يا عبد الرحمن. والله الا حشومه عليك والله ما ظنيتها فيك. التامي. تاك دكا. انا الله يرحم. انا هبطني من هنا سميت انا مشي دكا. الا باغي تهود غادي نسولك وجاوبني. الا انت تعطلت غادي تبقى معلق، وإلا سربيت راسك غادي تهود الارض. غادي نسولك وجاوبني. شكون اللي فتح عليك هذا الراي ديال البرويط؟ اش من راي حدا؟ هو مازال كيدخل ويخرج في الكلام. عطينا غزال عافاك عبد الرحمن. ايه الا ما بغاش غزال تكون زينة نيت. الا ما بغاش يقر نقلبوا على غزال. غزال زين. هذا عبد الرحمن شتو نيت محزم. شكون اللي داخل معاك في هاد المانيره ديال البرويط؟ حدا الله يرحم اللي خلاك. الا ما تهبطني هبطني وقالوا نعيدو في الارض. الا ما جاوبتنيش ما غاديش تهول. وعلى هبطنا ونعيدو. انت كيعجبك التعلاقه الثاني. هاكا حدا. طلق. اش قلت؟ ما جاوبتنيش. ها شكون اللي معاك في هاد المانيره؟ جاوبني. قول في الساعة. انا هبطني ونقول لك. ولا غادي نسندرك في راسك. ها شوف هنا والاخرى في راسك. شوف شوف انا هبطني. شوف ندير نتفاهموا بالمفاهمه وبس. شوف يلا هبطنا الله يرحم اللي خلاك. صافي كملت انا حدا نمشي بحالي. لا مازال مازالين معاه الرهوط. خليه يقولنا. عبد الرحمن ولا الثاني دخلك في هذا السوق. والثاني شكون اللي معاك؟ والله الا هبطني قلنا لكم. راك ما تهودش، هي قولنيت ولا تشبع غزال. قول له باش يهودك. عبد الرحمن راه حتى انت بحال هذا باش ضرباي انا وضربا انت الى عييت انا. ايوا انا ما نضربش يا ودي حدا. راك خالص واخا نزيدك شوي، راك ما تحلش واخا تحوى. اتهامي والو. اقول له اش بغا باش نهودو. والله لا عيب عليكم. اتهمي رد عليا الوجه. قول. الخلافة الخلافة. شكون اللي معاك؟ الخلافة. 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 وشكون اخر؟ الخلافة وحميده. خلافه وحميده. حميده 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 هو اللي قال الخلافة، والخلافة والخلافة قال لي هاكاك الخلافة. ايه الخلافة هرالو. الخلافة هرالو حميده قال له. عبد الرحمن الله يرحم ذاك الوالد الا ما حضر لي الخلافة. ومازال عندك انت الدعوة دروك. واخا يتضوبل النهار اللي حسبتها عليا مرحبا. ايه كيما درت لهذا قول الخلافة، قول له راه بغاك واحد الراجل ضروري، راه بغا يشري عندك شي تويغدا ولا دخل له الكلام فين يجي. ايوا هاد اللي الشير هذا نهودو الارض. وعبد الرحمن الله يرحم ذاك الوالد الا ما كبر معايا حضر لي الخلافة هنايا. لا لا حدا هذا الكلام ها هو سميتو حضرتو شي حاجة اخرى قيني عليك. اكون واخا ماشي كمان. عبد الرحمن واخا عبد الرحمن ما يهديكش الله تلقني حيد عليا هاد وبلاتي نشوف واش كاين بعدا. اش كيقول هذا؟ لاش كتب معاك كلام؟ العلي العظيم اودي عبد الرحمن اللي يكون راني مطلوق. والله نتفك نتف، والله نريشك، والله ما خليت فيك شي عظم صحيح. ياك ايوا انا بغيت نقول له يهودك ولكن راه سرك هذاك. ها الخلافة ها هو. شوف ما ها هو كيصوني. هاك تكلم للسيد. ما نعطيكش مليون ولا جوج. لا لا انا ما بقيتش باغي والو. ما بقيت باغي والو. الله يرحم. ها هو كيصوني. ها تهمي. تكلم مع الراجل وعندك تبين شي. الو الخلافة كيفاش شكون معاك؟ انا نيت التهامي. ايه شوف دوز راني بغيتك دروك نيت. ايه دروك ما كاين غير الخير. غادي يعجبك الخبار وشي حاجة زينة فين نعاود نضربو زرفيحه زينة. قول له فين يجي. هاني حدا الجنان ديال بن طالب. ايه بن طالب هذاك. ايه تماني تعال تلقاني تما كان عينك. قول اجي دروك. اجي دروك اجي دروك سربي ولا لا تنعطل شي. يا قلت لي جيك لهنا ياك. اي انا قلت له جنان الطالب. التليفون غادي يبقى عندي. نعاودو نتقادو. ايوا على هبطوني انا والخلافة منك الله ولا. يرحم والديك وقف الخلافة تما. الى بان لك تما قول له تعالى راه كيعينك واحد الراجل هنايا. نهودو هذا بعدا. لا خصوش يشوف هذا يسير كان. انت تكلف بهذا. يسير حيت يجي الخلافة نقادوه هو الاول اللي نقادوه. عبد الرحمن عبد الرحمن والله اني عبد الرحمن ديني معاك الله يرحم والديك لا تخلينيش مع هذا الرات. عبد الرحمن تواقد معايا ما مشاني كلبوا لنا. احدا مع الشيطان الله يرحم اللي خلاك ونشوف كي نديروا لها ونتقادوا انا وياك ونخلف نشوف كي نديروا له وكاع نديروا شي مانير انا وياك. انا نعاونك. والو الا طلقتك انا هي كنلعب انا ما نقبضك منك والو يا انا. واخا يا بلاتي بعدين بالك انا من الموضع فين يجي اخر. عبد الرحمن يلا الخلافة يلا. واش تامي اللي موصيك؟ اييه هو اللي قال لي سير وريه الموضع. لا ما يوصي كاع ما يحتاجش يوصي، راه كتسمى حيت بيبا لي انا. ايه في راني جبات انا اخباري في راسي. ايوا راه هو اللي قال لي سميتو زيد هو هنا بعدا هو دروك. يا تامي اللي ما عرفتش فاش راه. الخلافة داير معاه هنا ما الخلافة ها هو الخلافة. ايه راه كاين. مالو معلق هنا؟ الخلافة عبد الرحمن وخلوف حتى اخبارك وانت لاباس؟ راه لهنا مالك حتى قلت الارض كاين بينا نتكلموا معاك شوية. غير بينا نتكلموا شوية ماشي ماشي ما خدماش هادي. اصبروا كان ماشي من بعدا. لا ما تشد والو اخا عبد الرحمن. واش البنيقه؟ اصبروا كان كلش غادي يتقاد بلاتي. عبد الرحمن حتى ما تزرب والو. اطلع دير لي الكرده. ها لا بلا نعطيك الفليسات، نعطيك انا عندي فليسات هنا في جيبي نعطيهم لك. اخلفها ولا بغيت تكريسي. اي بينا نفرحوا بك. ماشي هكا الفريح. لا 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 عبد الرحمن هكا نفرحوا بخويا عبد الرحمن. اصبر التهامي. وعاد زهبتني ونتقاد انا وياك. انا كتزيرني واش كضحك حدا؟ وحده صافي حدا. ما كيضحكوش الناس هكا. بغينا نفرحوا بخونا. اسي عبد الرحمن. سمعت؟ اخويا. تهامي. تهامي. شو كدير لها؟ انتوا دروك اش تقاديتو بيناتكم؟ اش كيدير دا؟ راه انت كتشوف انا راه معلقني هنايا في الخلا هادي. بغينا نفرحوا سوايع ولا اربعة. انا ذاك الكرسي هاكا حدا. يا بلاتي بعدين بالك انا من الموضع من يجي الاخر. عبد الرحمن يلا الخلافة يلا. واش تهامي اللي موصيك؟ اييه هو اللي قال لي سير وريه الموضع. لا ما يوصي كاع، ما يحتاجش يوصي، راه كتسمى حيت بيبا لي انا. ايه في راني جبات انا اخباري في راسي. ايوا راه هو اللي قال لي سميتو زيد هو هنا بعدا هو دروك. يا التامي اللي ما عرفتش فاش راه. الخلافة داير معاه هنا ما الخلافة. ها هو الخلافة. هي راه كاين. مالو معلق هنا؟ الخلافة عبد الرحمن وخلوف حدا اخبارك وانا لاباس. راه لهنا مالك حدا؟ قلت الارض كاين بينا نتكلموا معاك شوية. غلطتني غير بينا نتكلموا شوية ماشي شي ماشي ما خدماش هادي. اصبروا كان ماشي حدا من بعدا. لا ما تشد والو اخا عبد الرحمن. واش البنيقه؟ صبروا كان كلش غادي يتقاد بلاتي. عبد الرحمن حدا ما تزرب والو. اطلع دير لي الكرده. ها لا بلا نعطيك الفليسات، نعطيك انا عندي فليسات هنا في جيبي نعطيه لك. اخلفها ولا بغيت تكريسي. اي بينا نفرحوا بك. ماشي هكا الفريح. لا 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 عبد الرحمن هكا نفرحوا بخويا. عبد الرحمن اصبر التهامي. وعاد زهبتني ونتقاد انا وياك. انا كتزيرني واش كضحك حدا؟ وحده صافي حدا. ما كيضحكوش الناس هكا. بغينا نفرحوا بخونا. اسي عبد الرحمن. سمعت؟ اخويا. تهامي. تهامي. شو كدير لها؟ تهامي. دروك اش تقاديتو بيناتكم؟ اش كيدير دا؟ راه انت كتشوف انا راه معلقني هنايا في الخلا هادي. بغينا نفرحوا سوايع ولا اربعة. انا ذاك الكرسي هاكا حدا. اصبر ما تزرب والو. حدا. لا ديرو تما حدا. عبد الرحمن. هو عبد الرحمن. حبيب الله حدا. اخي. لا علمي لا تشمشرش راه يديا خاويين. غادي ندير شي طوبة في يدي وغادي نعودك بها على راسك بلا ما تشنتر خلاف. واش درتو شبكة اجراميه؟ صبروا كان دايرينها انتوما الاولين. عينيا سابقيني انتوما. هذا عافاك يهود الارض. نهودوه يهود لحدا خوه. اييه يلا سيدي. مالي وما تهاميوك. طلقوني. اييه نطلقوك نطلقوك. صبروا كان هاي نحللو هنايا. حل تم. هزو لفوق نشوف شوية. ها هو. صبر بلاتي. صبر عافاك. شديوها معايا. راني شاد معاك. واش رديتو زمان جنان الكرمة؟ هي غنشدوك انا عبد الرحمن. اطلق. راني شاد. عبد الرحمن. واش شد معايا. شادو نهارك طالع. وراه بركة حدا. كان ما بركة مازال عافاك ما ساليناش. شديوها بعدا معايا الراجل الله يطيح زاد ويتكر زاد نمشيو زاد للحبس. واش تفكرت هذاك راه صبع رواح على راه كان الحبل هنا. شد معايا. هاد الارض. طيحوا عندك راه غادي هذاك هرب لك هذاك بالكرسي. هربيني يا ولي. طلق. عيني واو. اصبر التهامي. والله ما يعاود. التهامي. لا ما يعاودش. حتى نهاك الله. نهاك الله راه هادشي راه ما يبغيه لا الله لا عبدو. قعد الارض. تعالى حداوه. راني جاي راني جاي. الخلافة. الخلافة. انوا بالك حلالك كتزير. عيني وراك كتهرب. الخلافة. الخلافة. حدا. وتزازا في الموت عينيها في النقيب راني بحالي بحال كتامي اش كتبرح لي؟ تعال فكوني يا حبيب الله. انا اش درت انا دروك؟ حزمي ودا. صبر. ديرها له هكاك هكاك. ما كيحشمش هنا. ايوا هذا كيتشلفط بزاف. انا غادي نقدلو بزاف. يلاه شد هادي. بالك وكنت هاني صافي بالك انا. صافي بالك. من هادو؟ واش هادو سخن عليه راسو ولا لا؟ والله حرام ما فهمت. ما فاهمش. ما فاهمش. انت اللي مبيبي عليا وكتقول لي اجي وكتقول لي ما فاهمش. ولا اني ولا حدا هذاك. هاني. نوض فكني اخي نوض. اش نفك؟ نوض احدا نهاك الله شاي راك مكتفني. زيد زيد. زيدوا لا بركة. اش بقى ما تزيد انت من طني هاكا حدا. مالك؟ احدا اخي شوف اجي نجلسوا الارض ونتعاودوا. غادي نقعدوا نتعاودوا. شوف ونقول لك كل شيء. واحد نمشي بحالي. ها؟ نمشي بحالي انا. عايل بلاتي. واخا عبد الرحمن. انت عبد الرحمن داخل في الشيء ماش كمان. وانا راه خدام انا ما عارف والو. شحال قلت لي عبد الرحمن بعدا تفاهمنا؟ ايوا كنا دايرين 3000. اييه. ودروك راه ولات في 6000. واخا اللي طلبتها جاتك. عطيني عافاك واحد الطوبه تما نقعد الارض. طوبة؟ تقعد غير بغيت تقعد بالطوبه. هي ياك نقعد الارض. احدا كنخاف انا نطوب. احدا الله يرحم الله خلاك. شوف يا طلبني وراه ما يخصك ان شاء الله. لا ما يخص خير. هي هاكا حدا. ديرها هنا عافاك. احدا يرحم تاتايا. هي تودي يا عبد الرحمن. احدا اسيدي عافاك يرحم تاتايا. يرحم تاتاك. واخا شحال قلنا؟ ايوا دروك اللي بغيتها اودي حدا. لا ايوا ما حدا حدا. ايوا لا ايوا لا تغراد لا لا يرحم والديك ما عندي والو والو. ناشف ناشفون ناشفون. لا حدا حدا لا حدا حدا وحدا. ها 6000 عبد الرحمن. ديالاش ديك 6000؟ سير كمل تشربك. يا الله والله يهنيك. الله ما يعاونك. فلوسيش. يا بسم الله. حدا عبد الرحمن. عبد الرحمن. 6000 فيك حدا. هكا دار الله. عطية انت. لا. اش شغلك؟ واشي غرادي داك. الراجل خدم مسكين وضرب تماره وعرق وخلص. شحال زكنت؟ ورزقي ورزق ولادي وعرق كتافي. اي عرق كتافك. هذاك عرق السراق. اش من سراق؟ هذاك عرق البرويط. هذاك البرويط؟ اييه. شنو البرويط؟ تهامي؟ قريت. اش من البرويط؟ كلشي قالوا لي تهامي. اش من من طقطق الى السلام عليكم. ملي بغيتو تبداو المانيره عاود لي كلشي. حدا جيتو لقيتو معلق في الخلا. لا لا كيكذب ما كنتش انا معاه. حدا شوف انا بغينا نضحكوا معاك ونبسطوا معاك. لا لا تبسط معايا بالفلوس صحيحه. اش كنضحكوا معاك على كلشي. كنا دايرين ردوا كلشي. لا ما انا اش قال لك وكان؟ قال لي كلش. قال لي باللي راك انت هو مول المانيره وانت هو داك الخليجي وانت هو كلشي خلافه. راه كلشي حطو. ياك البريويل ياك الشماته يا لوحش. هدية احدى. دير فيا خير. اما هو طلقني ونعاود نعقد راسي. نسخ والدي نعطيه جوج بنيات زينين ونعاود نجي نعقد راسي. عطية لي انا في مضعك. خلا خلا هكا اللي الشماته. علقوني في الجرا وعطاوني بعصا. ها جوج بنيات في خاطر خلافه. ها الاولى ها الجوجه ولا بغيت نزيدو. ايه على جوج ضربات دروك تقرب كلش. واش من ضربات مشاو يقتلونا؟ واش انا نموت باش ايوا اسمع حدا. نعم. هو مول المانيره كاملة. ياك بعدا. انا جالس في دار ما بيا ما عليا. اييه. كيدق عليا ويسرسر عليا في الباب. اييه. اتا خلافه مالك التهامي. نقول بوحده. هو هو مول كلش. إياه. باش نقول بو خليني انا حتى اعطيه التاسع. قال لي انت تبعني ونخلصك. وفين دار وطوعني بالفلوس. وفين دار هو الفلوس؟ قولي وكمل كلامك النيس. الفلوس يكون داروين في دارهم. عين بلاتي نتوما راه ماشي ديال الحوار بالكلام. وتبيعني اني غادي نبيع والديك انا. كان خلافه. بغيت triple. بغيت تخشيني وحدي في هذا العجب. وانا اللي قلت لوالدك. اش قلت خلافه فين؟ شوف دارهم في دارهم في وسط البيت في واحد الكرتونه. الله يعطيك 10 المليون اللي قال لي. 10. ايه بو عليك. اش من بيت في البيوت؟ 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 لا دخلاني. ها؟ دخلاني صافي دخلاني. غتلقاهم في المايرو. المايرو. ايه. بقيت انا باغي فلوس، بقيت باغي شوف حتى ما بقيت باغي والو. يطلق. ما عندي والو، ما عندي حتى. بلاتي ما عندي والو حتى. لا ما عندك. هي la carte، هي la carte تما وهي la carte. يا اش بغيت بدير بلا كارتات؟ ديال البنكه. ديال الولد هذيك، ديال الولد. هاي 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 هاي. حتى راني فالس. البطائق هنا عليها راك كدير النصب والاحتيال. لا ماشي انا. انا درويش وما عنديش، راه ما كاين والو تم. وهاد الفلوس اللي هنا هادو ما فلوس. ما دياليش هادوك. هيا ما دياولي، راني عارفو باللي ما دياوليش. حتى يرحم والديك كيما طلب زيت. باش كتعجبني انت كتعترف بالحاجة باللي ما ديالكش. ولا كارت؟ ولا carte؟ la carte نولي انا هو الخلافة، سمعت؟ هكاك نولي انا هو الخلافة. كاع هكا والغمار. ماش كماك اياه. حدا شوف قلت إيه، لك ماش هاي. كماك. إيه، انا طلقتك انا. ولا يخطيك اودي حتى عرفتك. بس هذا ما هز معاه والو. تلقى عندك الخلا والو. نمشي نهز بعدا المنيله تهلي نشاش كندير كاع هكا والغمار. حتى اشوف الله يرحم الله يخلاك غير تلقني ولا ما يكون غير الخاطر يكون اللي بغيت نعطيوها لك. تامي. الخلافة. تامي. وديرها فين تجيك والدك. راه كيضحك معنا. احنا ما صحنا لا الربح لا راس المال. كيضحك معنا حتى انا. واش كيضحك؟ شنو كتلقنا؟ يمشي يسرق شي دار ويلوح لي كارتي تما فين نوصلو. ايوا شغلك هذاك.